ازيكم يا جماعة واهلا بيكم مع مهندسة شاهيناز في كورس ال CCNA 200-301. والنهاردة ان شاء الله هنشرح الكونسول اكسس والباسورد بتاعة الكونسول. ايه هو الكونسول اكسس اصلا يا جماعة؟ هو ان انا عايز ادخل على السويتش واقدر ان انا ادخل له الاوامر بتاعته، ودي يا جماعة دايركت اكسس، يعني لازم اكون واصل في السويتش بشكل مباشر. بصوا معايا ايه الحاجات اللي المفروض انا محتاجها علشان اقدر ادخل كونسول على السويتش. مبدئيا يا جماعة احنا طبعا محتاجين السويتش نفسه، يعني خلوني اوريكم كده التولز الاول اللي معانا. الاول خالص شايفين معايا احنا محتاجين السويتش نفسه معانا، اي سويتش سيسكو او حتى غير سيسكو عشان تقدر ان انت تدخل عليه. اللي قدامنا ده يا جماعة ظهر السويتش، يعني السويتش من ورا مش من قدام. من قدام بيكون فيه البورتات بتاعة الداتا، ودي هندرسها بعد كده ان شاء الله بشكل مفصل لما نيجي نحتاج لها. اللي احنا محتاجينه هنا يا جماعة ان احنا ندور كويس قوي على الكونسول بورت. لازم هتلاقوه سواء ان هو متعلم عليه بشكل خاص او موجود لوحده زي ما انتم شايفين، ما هواش من ضمن بورتات الداتا اصلا. وزي ما انتم شايفين برضو ان هو راكب في البورت او الكيبل بتاع الكونسول، وزي ما انتم اهو مكتوب عليه كونسول اصلا، او ان هو هيبقى ليه شكل مميز او لون مميز غير باقي بورتات الداتا اللي هي المفروض بتكون موجودة في الوش بتاع السويتش. راكب فيه كابل الكونسول زي ما انتم شايفين كده. كابل الكونسول بيكون شكل الار جي من ناحية، والمفروض الناحية التانية بتاعته بتكون شكلها سيريال. هوريها لكم حالا اهي يا جماعة. تمام، سيريال الناحية اللي هي اللبني دي. وبعدين انا مركبة كونفرتر، معظمكم هتحتاجوا الكونفرتر ده علشان نقدر ان احنا نوصله في اللابتوب، لان معظم اللابتوبس ما فيهاش اصلا مكان للسيريال كونكشن. وبعدين واصل بقى يو اس بي في اللابتوب نفسه اهوت زي ما انتم شايفين، واصل في اليو اس بي بتاع اللابتوب. ده كده التوصيلة الفيزيكال اللي انت محتاجها كده مبدئيا. بعد كده انت محتاج كسوفت وير، بما انك هتستخدم يو اس بي، محتاج اليو اس بي كونسول درايفر، سيسكو يو اس بي كونسول درايفر، لان انا بشتغل هنا على سويتش سيسكو. فانت محتاج اليو اس بي كونسول درايفر دي، بتعملها داونلود من على سيسكو نفسه وبتعملها سيت اب عندك على الجهاز. كده مجرد انا وصلت الدنيا بتاعتي، لو انا جيت دلوقتي كمان هحتاج التيرمينال بروجرام اللي انا هدخل منه. فلو جيت انا دلوقتي عملت دبل كليك عليه كده، هلاقي ان انا عندي اتنين اوبشن، تي سي بي اوفر اي بي والسيريال. انا دلوقتي اختار السيريال، وهتلاقوا هو كاتب لي اصلا ان انا كده واصله على الكوم، وكاتب لي ان انا دلوقتي عن طريق اليو اس بي سيريال بورت اللي انا استخدمته. وهقول له اوكي. وبكده خلوني افصل واوصل عشان هو بس كده. كده انا دخلت اهو على السويتش بالكونسول كونكشن. في الاول خالص بقول له نو، وبعدين بقول له enable. زي ما انتم شايفين وانا داخله بغير، انا كده المفروض داخله عشان اعمل اوامر او اغير في الاوامر. فزي ما انتم شايفين الداخله مش محتاج مني اي كلمه سر او اي security. وانا هعلمكم دلوقتي ازاي تعملوا كلمه سر عشان وانت داخل كونسول يبتدي تطلب منك، ما تبقاش داخل كده على طول، او اي حد يقدر يدخل على السويتش بتاعك ويغير في الكونفيجريشن بتاعه. فبعد ما هقول له enable هقول له configure terminal، يعني أنا عايز أدخل أعمل configuration. ممكن تختصر الأمر بconf-t أو config-t، المهم يكون unique. بعد كده هبتدي أقول له line console، يعني دخلني على اللاين الكونسول اللي رقمه 0، لأن أنا ما عنديش غير console port واحد بس. بدوس enter، هتلاقيه دخلني على config line، إن أنا بconfigure دلوقتي line. هنا اقدر اقول له ان انا عايزه يكون عندي باسورد، واحدد كلمه السر اللي تعجبني. نقول مثلا 1 2 3، اي كلمه سر تعجبك، وانتر. وبعدين تقول له لوجن، اللي هي بمعنى لوجن ريكوايرد، ان مطلوب كلمه السر دي مطلوبه في الدخول. كده خلاص يا جماعه، المفروض تعمل كنترول زد. بعد كده انا هنا بديكوا الخطوات اللي انت تنفذها بالظبط، انا مش بشرح لك دلوقتي سي ال اي قد ما بدي لك الخطوات بالظبط اللي انت تنفذها عشان تعمل الكونسول باسورد. تقدر هنا بقى تسيف الباسورد دي عن طريق الامر اللي هو copy
run start علشان مش مجرد ما الكهرباء تخلص من السويتش او السويتش يفصل يبقى كل اللي انت عملته ده كأنه ما حصلش. تعمل copy run start وبتدوس انتر مرتين. لو انا دلوقتي خرجت بره خالص ورجعت ادخل تاني هتلاحظوا ان انا هيطلب مني الباسورد قبل اي enable وقبل اي اوامر خالص. هدخل الباسورد، هي بتكون hidden يعني ما بيبانش الحروف اللي انا بكتبها، وبكده بكون دخلت تاني اهوت على سيستم السويتش واقدر اعيد كل الاوامر تاني وابقى كده دخلت بس المرة دي بباسورد. لو انت حابب ما يكونش هي كلمة سر واحدة كل الناس بتستخدمها، لا يكون كل يوزر ليه يوزر نيم وباسورد مختلفين، تقدر ان انت تقول يوزر نيم اي حاجة باسورد مثلا 111، عايز يوزر تاني يوزر نيم باسورد مثلا 222 وهكذا. اعمل بقى يوزرز زي ما انت عايز، بس بشرط انك لما هتدخل دلوقتي لاين كونسول 0 لازم هتقول له مش باسورد كذا، لا خلاص مش ينفع كده، انت هتقول له لوجن لوكال، يعني اللوجن ريكوايرد وموجود في الداتابيز اللي متسجله على السويتش اصلا. برضو لو حابب تسيف الامر ده بكوبي ران ستارت تاني، تقول له تاني copy run start لو حابب انك تحفظ الكلام ده، وبعدين تexit خالص عشان تجربه. لو جيت اجربه دلوقتي وجيت ادخل هتلاقوا بيطلب من يوزر نيم، المفروض ان كل يوزر يدخل اليوزر بتاعه وكل يوزر يدخل الباسورد بتاعته علشان يقدر ان هو يدخل، وبكده ما بقتش هي كلمة سر واحدة شيرد لكل الناس، بقى كل يوزر لازم يدخل اليوزر نيم والباسورد اللي هم بتوعه هو بالذات. كده انتوا دخلتوا على الكونسول وتقدر تعمل اي اوامر انت خدتها او متعلمها، بس في نفس الوقت انت امنت كابل الكونسول او امنت بورت الكونسول في السويتش، ما بقاش اي حد يقدر يوصل كابل الكونسول ويشتغل من غير باسورد ومن غير كلمة سر يدخل بيها على السويتش بتاعك. ده كده يا جماعه الكونسول اكسس على السويتش، وايه الحاجات اللي انت تكون محتاجها منه، وازاي تعمل باسورد للكونسول كونكشن او الكونسول لاين في السويتش او الراوتر. على فكره كل اللي انا عملته ده هو بالنسبه للراوتر بالظبط، يعني برضو هتدور على كابل الكونسول، برضو هتوصل الكابل، وبرضو تقدر انك تدخل عن طريق التيرم او اي برنامج تيرمينال يعجبك زي البوتي او غيره. يا ريت يا جماعه يكون الفيديو ده عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، ويا ريت لو عجبكم تعملوا لايك للفيديو، تعملوا اشتراك في القناة وشير للفيديو كتير عشان يوصل لأكبر عدد من الناس. شكرا ليكم، كان معاكم مهندسة شاهيناز.